السلام عليكم شباب، ربي يوفقكم. هواي عالم قاعد يسالون عن اللقاح، وراح يجي الموسم ونريد نلقح، وشلون نلقح وجا الشتاء. اخوان، اللقاح ما له وقت، اللقاح ما له اي وقت، اللقاح باي وقت يعجبك تقدر تلقح. لكن اذا انت ملقح من فترة قريبه، يعني صار لك شهر ملقح، خذ لك فد شهر بعد يلا تلقح. يعني مو انت ابد ما ملقح وتريد كان الموسم تلقح، ماكو هالشيء. اللقاح ما له وقت، اللقاح باي وقت يتلقح الدجاج، لكن له عمر اللقاح، له عمر اللقاح، ما له وقت. يعني شلون له عمر نوار؟ اي يعني انا صار لي تقريبا 3 اشهر من ملقح، انا هسه مستحق لقاح، تمام؟ يعني دجاج كله مستحق. زين، اني صار لي شهر واريد القح مرة ثانية نواري، عادي، كلش طبيعي، كل اشكال ماكو، كل اشكال ماكو. ماكو شيء اسمه تغيرات الموسم وراح لازم تلقح. اي تغير الموسم وانت ما ملقح اكيد مو زين، يعني اقل نشله، اقل شيء راح تتفاقم عند الدجاج وتكبر وضعيته، ما ملقح، مناعة مو قويه، وراح تصير هواي مشاكل عندك. دائما نقول الوقاية خير من العلاج. اللقاح اخوان، اللقاح الما ملقح راح يتندم صراحة. فهلا هلا بهاي الحيوانات يا اخوان، جانيها وتعبانين عليها تو هم، الله يساعدكم. فاللقاح ضروري، وتحياتي لكم شباب، ربي يوفقكم.